Bonjour tout le monde. Alors اليوم جيتكم la recette سهلة مهله. نخليكم داير، نخليكم، ما حش نهضر، نخليكم تشوفوا la vidéo parce que ما فيهاش هضره هاد العفسة كامل. هنايا حنديرو des chips maison، voilà، ساهلين مهلين. نخليكم تبعوا les étapes.